السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إحنا طبعًا بنفتح البرنامج لأول مرّة، تمام. عندي البرنامج أول ما بيخش على دخول اسم المستخدم وكلمة المرور. البرنامج مجاني لوجه الله الكريم بالكامل. غيّر براحتك واشتغل عليه براحتك، ولأي معلومة أو حد حَب يزوّد أي بيانات يعرّفنا وإحنا نزوّدها له. البرنامج إزاي بنفتحه؟ أول ما بنفتح البرنامج بيدّيني user name وpassword، بيدّيني الأسماء المستخدمين. مثلًا أقول له ممدوح، وآجي أقول له 1، 2، 3. طبعًا أنا لو حابب أخرج، تمام، هيقول أعمل خروج، تمام. لو أنا كتبت 1، 2، 3، 4 وعملت الدخول، بيقدر يقول لي يرجى إدخال اسم المستخدم ورقم بالصورة صحيحة. يعني أنا لازم تكتب اسم المستخدم صحيح، وعندك اسم كلمة المرور تكون صحيحة. لو أنا كتبت 1، 2، 3 بس، يبقى اسم المستخدم ممدوح 1، 2، 3، وكلمة المرور اسم المستخدم ممدوح وكلمة المرور 1، 2، 3. بالنسبة لعادل، عادل هتلاقيها 4، 5، 6، تمام. بالنسبة لمحمد، تمام، 7، 8، 9، تمام. وآجي أقول له مثلًا تعالَ يا ممدوح، أقول له ادّيني 1، 2، 3. خلاص. ومن هنا أول ما بتضغط على أي اسم فيهم بيغيّر لك الصورة بتاعته، صورة المستخدم اللي أنت شغّال عليه. أنا أقول له ممدوح 1، 2، 3، أقول له الدخول، تمام. بيبدأ يدخل لي على البرنامج، تمام. آجي أقول له التكويدات الرئيسية، بيبان معايا كل التكويدات الرئيسية أهوّة. بيانات الشركة والأسماء الموظفين والبيانات، هنبدأ ندخّلهم واحدة، واحدة. البيانات الرئيسية والتسجيل، وإزاي تعمل مصروفات، وإزاي تعمل استعلامات. وعندي التقارير الرئيسية، استعلام الموظفين والبيانات بتاعتهم، واستعلام المصروفات، وطباعة الموظفين، وطباعة المصروفات، وطباعة المرتبات، واستعلام المصروفات. وعندي إعدادات البرنامج، تسجيل المستخدمين، تمام. وعندي برضو تسجيل الدخول المستخدمين. الشاشة الرئيسية، احنا طبعا دخلنا باسم ممدوح، فيظهر عندي اسم ممدوح بكل سهولة. طبعا عملنا الكلام ده ازاي والبرنامج شرحه ازاي؟ تابع معايا الشرح النهارده. اول ما افتح النسخة النهائية بتاعتي، تمام، خلاص الشاشة، تمام، شاشة تسجيل الدخول، وعندي اسم المستخدم وكلمة المرور، تمام. البرنامج مجاني لوجه الله الكريم بالكامل. بيظهر لي الساعة هنا، البيانات، الساعة اللي انا وقت الدخول اللي انا بدخل فيه. هنا بيجي بيظهر لي اسماء المستخدمين. اقول له مثلا لو عادل، وكتبت له مثلا 6، 7، 8، 9، وكتبت له الدخول، هيقول لي ايه؟ يرجى ادخال اسم المستخدم وكلمه المرور بصوره صحيحه. انا لا، هنا بقول له مثلا، اقول له مثلا لو قلت له ممدوح وقلت له 1، 2، 3، بيبدا يتغير صوره المستخدم اللي عندي، واقدر اخش عليه بكل سهوله. حبيت اخرج، بعمل ايه؟ خروج. وحبيت ادخل، اقول له الدخول، بيبدا يفتح لي البرنامج بتاعي، التكويدات والادخالات الرئيسيه والتقرير واعدادات البرنامج. اول حاجه بخشها، تمام، انا بقول له هنا في بيانات الشركه، تمام. واجي اقول له كود الشركه اللي انا موجود عليه، ممكن احطه اي كود، ماشي. الاكواد بتاعتي مثلا كده، تمام. كود الشركه واسم الشركه، تمام. هنا بقول له، هنا طبعا الكود كبير، مثلا اقول له مثلا، او هنا كده 45 مثلا، او 22، اي رقم، 125 او 200 كده، تمام. واجي بقول له ايه اسم الشركه مثلا، اقول له الشركه الهندسيه، تمام. للتصنيع، مثلا للتصنيع. واجي اقول له مسؤول الاول، اقول له احمد محمد السيد. واجي اقول له هنا ابراهيم مثلا خالد. انا بحط اي اسماء، خالد محمود. واسم المسؤول الثالث عبد الرحمن علي مصطفى. يبقى انا حطيت 3 اسماء عندي اهوت. واحط تليفونات الشركه، ماشي. أنا ممكن احط الارقام بتاعتي 010 33 55 26 50. ومحمول الشركه اقول له 012 7 90 63 022. وممكن احط الجوال مثلا، اقول له 010 33 55 26 50. احط تاني الايميل، اقول له عندي اقول له مثلا اي ايميل، اقول له مثلا ام كده، تمام. اقول له جيميل، تمام، دوت كوم، تمام. وعندي حطيت الجيميل بتاعي، تمام. وعنوان العنوان اقول له منية المباشرين زفتة غربية، تمام. اقول له العنوان، طبعا كاتبين بالانجليزي نكتبه بالعربي، منية المباشرين
زفتة، هنا اقول له غربية، تمام. وملاحظات الشركة اقول له شركة، تمام، شركة هندسة، تمام. واجي اقول له صورة الشركة الصورة الأولانية، تمام. واجي اقول له اد، ممكن احط مثلا من على الديسكتوب او احط صور اللي انا حاططها. ممكن احط صور مثلا علم مصر، ممكن فين احط العلم فين، اقول له او الشعار او العلم، هنا اقول له العلم. ممكن احط مصر، تمام. واجي اقول له اوكي، دي اول صورة. الصورة الثانية ممكن احط طبعا علم، عندي علم فلسطين، تمام. واجي اقول له الصورة الثانية، واجي اقول له الصورة الثالثة، تمام. واجي اقول له حط لي علم مصر، تمام. وموجود عندي علم مصر، وعندي هنا برضو في الشركة، تمام. واجي احط له اقول له ايه، حط لي عندي العلم بتاعنا بتاع فلسطين، تمام. واجي اقول له ايه اوكي، هيظهر معايا بالشكل ده كده. يبقى انا ظهر معايا البيانات ايه، دخلتها بيانات الشركة وحطيت البيانات بتاعتي الرئيسية. احفظ واقفل، تمام. اجي اقول له قسم الموظفين. قسم الموظفين ده مجموعة اقسام. اول ما بيفتح على قسم فاضي خالص، وبيقول لك بيدي لك ترقيم رقم واحد، تمام. مثلا اقول له مثلا قسم شؤون العاملين، تمام. واقول له ايه عندي حفظ. اول ما بعمل حفظ، هل تريد الحفظ، بيقول لك بيبقى بيحفظ لك ويقدر يدي لك إيه نموذج تاني. طب لو انا عملت حفظ دلوقتي من غير ما ادخل بيانات وقلت له حفظ، هيقول لك يجب ادخال اسم القسم المختص، القسم بتاعك اللي انت تشتغل فيه. مثلا اقول له قسم هنا اقول له قسم إيه العاملين بالكهرباء، او العاملين قسم الكهرباء. هنا اقول له قسم الكهرباء، تمام. واقول له ايه حفظ، تمام. واجي اقول له الحفظ، تمام. اول ما بعمل حفظ خلاص بيبدا يظهر معايا كده. اقول له 3 مثلا، اجي اقول له ايه قسم ايه المحاسبين، تمام. واجي اقول له ايه حفظ، تمام. هنا اول ما بعمل حفظ خلاص اللي انتهى معايا من الاول. اقول له مثلا الاول، بيجيب لي على الاول، بيبدا يرجع لي هنا على الاول. واقول له التالي، بيبدا يقول لي انت على الايه السجل الاخير بالفعل، تمام. يبقى انا اخش التالي، تمام اهوت. اجي اقول له عندي إيه السابق، يبدا يقول لك انت على الايه البيان الاخير بالفعل. تقدر تخش، هل تقدر حفظ البيانات؟ حفظت البيانات، مفيش اي مشكله ايه بالنسبه لي. اقول له التالي، خلاص اهوت انت ايه على القسم الاخير. اجي اقول له ايه اغلاق. اول ما باجي اغلق قول لي ايه هل تريد الاغلاق والخروج، اقول له ايه يس. يبقى انا ايه الاقسام عندي اهو ظهر عندي اهو كام قسم. اقول له الاول، لو فتحته تاني يقول لك ايه عندك قسم شؤون العاملين، تمام. اقول له التالي، هيقول لي عندك قسم الكهرباء، وهنا عندك القسم التالي هيقول لي عندك قسم ايه المحاسبين، تمام. واجي اقول له اغلاق. يبقى انا ايه سجلت قسم. هنا المركز بقى، تمام. ممكن هنا من المركز برضو انا بيدي لك هنا مثلا اقول له مركز زفتة، تمام. اقول له حفظ، تمام. اول ما بحفظ خلاص بيبدأ يحفظ ويدي لك بيان تاني. هنا هو بيعمل لك ايه زفتة كده. ممكن نقول له المحلة، تمام. اقول له حفظ، هيبدأ ايه يحفظ لي البيانات كلها، تمام. هنا اول ما بقول له مثلا بحط له حرف الزين، بيعمل لي فلتر على البيانات اللي هنا. يقول لك ان في عندك حرف الزين ايه عندك زفته موجوده. لو كتبت ميم هيقول لك عندك المحله موجوده. طب لو كتبت مثلا سمنود، تمام، واجي اقول له حفظ، هيبدا ايه يقول لك عندك خلاص اهو. بيبدا ايه يحفظ لك البيانات ويجي يقول لك البيانات الجديده. مثلا اقول له ايه المنوفيه او منوف، اقول له منوف، تمام. اجي اقول له حفظ، يبدا يحفظ لك البيانات ويبدا ايه يدي لك اسماء المراكز اللي موجوده عندك في الايه في البيانات بتاعتك بكل سهوله. اقول له مثلا 100 غمر، 100 غمر، تمام. اجي اقول له حفظ، يبقى كده حفظ لي البيانات بتاعتي بكل سهوله اهوت. واداني ان انا عندي 6 بيانات. لو انا جيت قلت له تعالى على الاول، هيبدا يقول لك انت هنا في الاول، تمام. وحفظ انا حفظت خلاص. انا بعد ما حفظت خلاص هنا ايه المفروض لو عملت اغلاق، تمام. واجي اقول له عندي مركز الموظفين،
لو فتحت مركز الموظفين تاني بيديني اهوت عندك عندك 5 بيانات او 5 مراكز موجودين، وانت عندك 5، وده البيان رقم 6، لان اول ما بيفتح لك على ايه؟ النموذج. حبيت تمسح بيان من البيانات ديت، مثلا اجي اقول له الاخير ماشي متغمر ده، اجي اقول له متغمر، اقول له ايه؟ حذف. يقول لي هل تريد حذف حذف السجل؟ اقول له لو قلت له يس هيبدا يحفظ لي السجل اهوت، مسح السجل وبدا يقول لك ان انت عندك 4 سجلات. لو عملت اغلاق تمام، لو جينا نفتحه تاني المركز هيبدا يقول لك اهو ان انت عندك ومسح عندك البيانات اهو. اقول له مثلا هنا كده متغمر تاني، متغمر تمام، واقول له حفظ. اول ما بتعمل حفظ خلاص البيانات عندك بتظهر بكل سهوله. يبقى انا كده حفظت البيانات بتاعتي بكل سهوله. اجي اقفل وادخل، ابدا ادخل على ايه؟ خلصنا المركز، اخش على ايه؟ المحافظه. نفس اللي عملناه هناك، اقول له محافظه الغربيه تمام، اقول له حفظ تمام، واجي اقول له حفظ هيبدا يخش لي على بيان تاني فاضي، محافظه الدقهليه تمام، واجي اقول له حفظ. خلاص اقول له حفظ كده خلاص الدقهليه. بعد كده اقول له محافظه المنوفيه. انا ببدا ادخل بيانات على اساس ان انت ايه يعني تستكمل بيانات وهميه، انت دخل براحتك. بعد كده بقول له ايه؟ اغلاق. خلاص يبدا يغلق لي النموذج بتاعي بكل سهوله. اقول له الديانه. الديانه عندي هنا معروفه ان احنا عندنا الديانه عندي اهو مسلم. مسلم خلاص، واجي اقول له حفظ هيبدا يجيب لي نموذج تاني تمام. اقول له بعد الديانه، اسم الديانه اقول له ايه؟ مسيحي تمام، واجي اقول له ايه؟ حفظ البيانات تمام اهوت. خلاص حفظ لي البيانين بتوعي بكل سهوله. اقول له ايه؟ اغلاق تمام، اقول له اغلاق اهوت، بيبدا يغلق لي تمام. اقول له الحاله الاجتماعيه، ابدا ادخل بياناتي واحده واحده. اقول له الحاله الاجتماعيه ماشي، اقول له اعزب تمام. ولو قلت له جديد هيعمل لي جديد، هيحفظ ويعمل لي جديد على طول. هيعمل جديد اهو. حتى لو عملت حفظ هيحفظ، ولو عملت جديد هي ايه؟ يحفظ لي برضو بنفس الطريقه. جيت اقول له مثلا اعزب، اقول له متزوج تمام، حفظ هيجيب لي، يقفل ويجيب لي واحد جديد. مثلا هنا ارمل تمام، حفظ. اقول له حفظ اهوت، واجي اقول له مطلق. مطلق تمام. يبقى انا عندك متزوج واعزب وارمل والبيانات بتاعته. خلاص كده خلاص اقول له اغلاق تمام. هل تريد حفظ البيانات؟ اقول له سيف يحفظ لي البيانات. قسم المصروفات. قسم المصروفات عندي بقى ايه؟ كتيره جدا. ممكن ايه؟ فاتوره المياه تمام، واجي اقول له ايه؟ فاتوره المياه اول حاجه اقول له ايه؟ حفظ. هيجي يقول لي ايه؟ خلاص كده حفظ لي. اقول له مثلا فاتوره الانترنت تمام، واقول له حفظ تمام. اقول له بعد كده ده اسم المصروفات اللي انا ايه؟ شغالها. بعد كده فاتوره الكهرباء تمام، واجي اقول له عندي إيه كده؟ اقول له مثلا طعام وشراب، مثلا طعام وشراب مثلا، اقول له ايه؟ حفظ. خلاص كده اقول له حفظ. بعد كده اسم المصروف ادوات نظافه، ادوات نظافه تمام، واقول له حفظ تمام. والبيانات عندي ظهرت معايا بالشكل ده. خلاص المصروفات يبقى انا ايه؟ عملت لغايه المصروفات. اجي ابدا بقى بعد كده اقفل تمام، واجي على الادخالات الرئيسيه. بقى الادخالات الرئيسيه اللي انا ايه؟ تسجيل الموظف، تسجيل ايه؟ الموظفين تمام. تسجيل الموظفين عندي إيه؟ افتح كده تسجيل الموظفين، بيبدا يديني شاشه كامله قدامي اهوت. الشاشه عندي بكل سهوله موجوده قدامي اهو تمام. هنا بحث كود الموظف، ما عنديش اي موظفين، هو بيبدا لي من اول كود موظف رقم 1. وعندي هنا ممكن اعمل بحث باسم الموظف، وهنا اعمل بحث بايه؟ بكود الموظف. هنا لو انا عملت حفظ هيجي يقول لك ايه؟ يجب ادخال اسم ايه؟ الموظف. طب تعالى ندخل اسم الموظف. محمد إيه؟ خالد تمام. السيد تمام. يبقى اقول له محمد، اقول له مثلا حفظ
هنا يقول لي يجب ادخال رقم بطاقه الموظف، ادخل رقم بطاقه الموظف، اقول له مثلا اي رقم ما بتزيدش اهوت، واجي اقول له ايه حفظ. هيجي يقول لي ايه يجب ادخال الرقم الوظيفي، بيبدا يشتغل معاك اهو، ما تقدرش تتعدى اي ارقام. خلاص اهو تمام. اجي اقول له مثلا الراتب بتاعه 2500 جنيه مثلا، واجي اقول له ايه حفظ. هيبدا يقول لي ايه يجب ادخال قسم الموظف، القسم ابدا اخش القسم، قسم شؤون العاملين. طب هنا تليفون الموظف اقول له مثلا 010 33 55 26 50. اجي اقول له ايه حفظ. يجي يقول لك يجب ادخال ايميل الموظف، ممكن ادخل اي ايميل انا عندي الايميلات طبعا. عندك الايميل ممكن اقول له جيميل ميل اهوت دوت كوم. خلاص انا ايه دخلت البيانات بتاعتي خلاص. العنوان مثلا اقول له حفظ. يقول لي يجب ادخال عنوان الموظف، اقول له مثلا اقول منية المباشرين. هنا هنكتب بالعربي طبعا، اقول له منية المباشرين. تمام. واجي اقول له عنوان الموظف ده، اقول له المركز بتاعه مركز زفت. طب المحافظه محافظه ايه؟ محافظه الغربيه. يبقى انا ايه قدرت ادخل بيانات. اقول له حفظ. تمام. يقول لي يجب ادخال تاريخ تعيين الموظف، اقول له مثلا هنا بقدر اخش من هنا اختار مثلا اي تاريخ تعيين. تمام. بنقول له من 1/5/2000. تاريخ مثلا الانتهاء مثلا اقول له ايه شهر مثلا في عندي ايه في 24 او 25 او مثلا ايه في شهر 25 مثلا اهو. هاجي اقول له مثلا هنا حفظ، برضه يقول لي لازم يجب ادخال ديانه الموظف، لازم ادخل ديانه الموظف. تمام. واجي اقول له ايه هنا ان كان هنا اعزب او ايه او متزوج. تمام. اقول له ايه اعزب، ومن هنا احط الصوره بتاعته. اجي اقول له اد، اقول له ريموف مثلا لو عنده صوره اقول له اد. تمام. واجي اقول له تعالى لي كده في الايقونات. اجي اقول له ايه صوره ايه صور ايه عندي ايه الموظفين او العملاء. هنا صوره العميل العملاء اهوت او العامل او العملاء. واختار اي صوره من الصور اللي موجوده عندي في البيانات بتاعتي اهوت بكل سهوله. العملاء مثلا احط صوره ده. تمام. الصوره ديت واجي اقول له ايه اوكي. خلاص ظهر معايا البيان بالشكل ده كده. هنا لو انا عندي صورتين بتظهر معايا بالشكل ده. اجي اقول له مثلا حفظ. تمام. يجب ادخال ملاحظات اقول له ايه لا يوجد. هنا اقول له ايه لا يوجد. خلاص في الملاحظات. واقول له ايه حفظ. هل تريد حفظ البيانات؟ يس. اول ما بعمل حفظ بيحفظ وايه وينزلها لي في الفلتر هنا. طب لو انا جيت ادخل اسم تاني هنا وليد، اكتب هنا واو لا لام، بيعمل فلتر بيقول لك ان مفيش حد عندنا اسمه وليد في اسماء البيانات الموجوده. طب لو انا دخلت مثلا وليد محمود ماشي علي. خلاص تمام كده. واجي انا البيانات بتاعتي لو انا جيت مثلا وليد محمود علي اقول له مثلا وجيت اقول له حفظ. يجب ادخال البيانات اللي موجوده. طب لو انا عملت اغلاق هنا يقول لي هل تريد الاغلاق والخروج؟ لو قلت له يس هيقول لك هل تريد الحفظ؟ لو قلت له حفظ هي ايه قلت له نو هيبدا ايه يلغي لي البيانات اللي انا دخلتها. واقول له لازم ادخل على بيانات الموظف من تاني عشان اقدر ايه اسجل. اول ما بفتح طبعا هو اوتوماتيك بيجي لي على رقم 2 لان انا دخلت رقم 1. ومن هنا من الاسماء بيبدا يفلتر لك الاسماء اللي موجوده. وهنا برضو ايه لو عملت بحث بواحد وعملت انتر هيجيب لك ايه الاسم اللي موجود. لو انا عملت بحث هنا بخالد اهوت وعملت انتر برضه هيجيب لي ايه صوره خالد. طب تعال ندخل بيان جديد مثلا اقول له جديد. تمام. اقول له جديد اقول له مثلا خالد اهوت. واجي اقول له رقم البطاقه إيه احط له اي ارقام انا عندي اهوت. والرقم الوظيفي برضو احط له اي ارقام. والراتب هنا 3000 جنيه مثلا. واجي اقول له عندي برضو قسم الكهرباء. واجي هنا اقول له بيانات الموظف. تمام. تليفون الموظف اجي اقول له احط له اي بيانات. وهنا الايميل برضو احط له اي بيان. مفيش اي مشكله انا احط له اي بيانات هنا كده. والعنوان اقول له مثلا عندي هنا صنباط. تمام. واجي اقول له هنا زفته واقول له ايه الغربيه. وهنا بقول له تاريخ التعيين مثلا اقول له مثلا هنا ارجع لي مثلا اي شهر هنا كده. اقول له يوم 16 مثلا واقول له تاريخ تاريخ انتهاء الانتهاء مثلا احط له اي تاريخ انا زي ما انا عايزه. وهنا بقول له مسلم. واجي اقول له ايه هنا متزوج مثلا. واجي اقول له لا يوجد.
تمام، وآجي أقول له اختار لي صورة، باعلّم على ده وآجي أقول له هات لي add وأحط لي صورة من الصور اللي موجودة، ممكن أحط له صورة الصورة دي تمام، وآجي أقول له إيه أوكي، بيبدأ يحفظها عندي، أقول له حفظ، بيبدأ إيه هل تريد الحفظ؟ تمام، حفظ لي البيانات بتاعتي أهو. طب وهنا بيبدأ إيه يحط لك البيانات بتاعتك بكل سهولة، هنا البيانات بتاعتك بكل أهو بيبدأ إيه محمود خالد، وهنا إيه وليد محمود، بدأ إيه يدّوا لك حتى إيه بالترقيم أو إيه بالإيه الأبجدية بتاعته اللي موجودة، تمام. لو إحنا دخّلنا حفظ وعملنا واحد جديد، هل تريد الحفظ؟ خلاص أنا عملنا واحد جديد، أقول له واحد جديد تمام، أنا مجرد إن أنا باقول له مثلًا جديد، هل حفظ الإدخال الحالي؟ يس أهو بيجيب لك جديد. لو أنا عملت هنا حرف الواو بيبدأ يعمل لك فلتر ويجيب لك البيانات اللي فيها حرف الواو. طب برضه نفس النظام لو في رقم البطاقة كتبت رقم بيعمل لي فلتر تمام، بيبدأ يعمل لك فلتر. يعني مثلا لو خدت مثلا اللي قلت له 6 8 أهو 6 8 بيبدأ يعمل لك فلتر، أو 8 6 أهو 8 6 بيبدأ يعمل لك إيه فلتر على إيه البيانات البطاقة اللي موجودة عندك، البيانات الموجودة في الرقم الوظيفي تمام. حبيت أبحث برقم التليفون مثلًا أقول له 010 هيبدأ يقول لك 010 إن ممدوح أهو إيه محمد خالد اللي هو ده ال010 بتاعه تمام. حبيت أبحث تمام، هنا بالزفتة هيقول لك فين اللي هو في زفتة. طب لو أنا كتبت المحلة تمام زي ما هو الغربية زي ما هي إيه موجودة، طبعًا إحنا بنبحث باسم الموظف والبيانات بتاعته. لو أنا قُلت له هنا البيانات ديّة وعملت له قُلت له حذف، هل أنت متأكد من الحذف؟ أقول له آه تمام، حذفت خلاص، هو بيبدأ يدّيني 2 نموذج أهوّة. لو أنا عملت له refresh خلاص، بيبدأ إيه، ييجي لي على رقم 1 ويبدأ البيانات بتاعتي تظهر معايا بالشكل ده، إن أنا عندي 2 من الموظفين اللي موجودين معايا. طبعًا أنا مش هادخّل جميع الموظفين، أنا هادخّل شوية أسماء تمام من الموظفين، ونبدأ في إيه، في ال في البند اللي بعده على طول، على أساس إن أنا إيه برضه إيه، ما يكونش الوقت كبير في شرح البرنامج، وهنرجع مع بعض تاني في الاستعلامات. عشان هنا استعلام الموظفين طبعًا بيبدأ يدّيني استعلامات الموظفين، ممكن أبحث بكود الموظف تمام، وممكن أبحث باسم الموظف تمام. لو كتبت م ح هيبدأ يعمل لي إيه الاتنين فيهم م ح. لو كتبت آآ س هيقول لي مثلًا ف حبيت أبحث باسم بق قسم هابحث، حبيت أبحث بكود الموظف هابحث، حبيت أبحث بالمحافظة أبحث، حبيت أبحث بالديانة أبحث، حبيت أبحث بالحالة الاجتماعية أبحث، أي بيان أقدر أبحث بيه. بس لكن هنرجع للاستعلامات في الآخر، لكن هنخش دلوقتي في باقي البيانات. أخش على إيه المصروفات اليومية. المصروفات اليومية بتبدأ تشتغل لك بنفس الطريقة دي كده. أقول له هنا اسم المصروف تمام، أقول له فاتورة مثلًا مياه ماشي، وآجي أقول له مثلًا عندي مثلًا يوم 30/11، ممكن أقول له هنا مثلًا يوم ده 1 أقول له 1 مثلًا 1 تمام، وآجي أقول له فاتورة مياه، وآجي أقول له عندي اسم المسؤول اللي دخّل المصروف، وهنا أقول له كود المصروف أقول له 1 ومبلغ المصروف أقول له إيه 200 أو 250. هيقول لي إجمالي المصروف هنا، مجرد إن أنا باقول له حفظ بيبدأ يقول لك إيه، خلاص الحفظ أهوّة أنا في اليوم أو التاريخ اللي أنا سجّلت فيه، بيبدأ يسجّل لي البيانات بتاعتي أهوّة بكل سهولة. طب لو أنا حبيت أتلاعب في ده وقُلت له إيه، خلّي لي ديّة يوم 30/11 هو باينة 1/1 أهو تمام. لو أنا هنا اسم المصروف 30/11 حبيت أحط مصروف تاني يوم 30/11 وحطيت مثلًا قُلت له فاتورة الإنترنت تمام، والبيان التاني أقول له خالد محمد وكود المصروف مثلًا الكمية 1 والمبلغ إيه 500 جنيه تمام. بيبدأ يظهر هنا كده أقول له حفظ، هل تريد حفظ البيانات؟ أقول له إيه تمام، حفظ لي البيان. بيبدأ يظهر لك هنا الفلتر كله تبدأ تشتغل، يقول لك أنت عندك هنا سجلين تمام، وعندك هنا إجمالي الكمية 2 أدي 1 وأدي 1 وأدي إجمالي المبلغ 700 أدي 200 وأدي إيه 500 تمام. حبيت أدخّل بيان تالت أقول له مثلًا فاتورة الكهربا تمام، وآجي أقول له إيه عندي اسم المسؤول أهوّة وليد، وآجي أقول له هنا أدي هنا 2 مثلًا عندي دخّلت فاتورتين كهربا لشهرين 2 مثلًا، والمبلغ مثلًا
هنا ايه 390 جنيه مثلا، 390 جنيه. يبدأ يديني ايه البيان بتاعي اهوت، اقول له حفظ، يبدأ يحفظ البيانات اللي موجودة معايا. تمام، دخلت بيانات، اجي اقول له مثلا مصروف طعام وشراب، ماشي، اجي اقول له ايه البيانات، اقول له خالد اللي دخل البيانات هنا، اقول له ايه هنا 5 في المبلغ 25 جنيه، جبت اكل لخمسه، لخمسه لكل واحد 25 جنيه، يبقى 125 جنيه، اقول له حفظ. تمام، يجي يقول لي ايه دخل لي البيانات اللي موجوده. هنا مثلا دخلت اسم المصروف، اي مصروف، بعد كده ادوات نظافه، وقلت التراجع. اول ما اعمل تراجع بيرجع لي عن البيانات اللي هي موجوده عندي بكل سهوله. تمام، اجي اقول له لا دخل لي ادوات نظافه، انا اشتريت ادوات نظافه. تمام، مين اللي اشتراهم؟ محمود خالد هنا هو اشترى ايه, كميه واحد، هنا بيشتري ادوات نظافه بكام؟ ب 400 جنيه مثلا. بيبدا يدي لك اجمالي المصروفات، واجي اقول له ايه حفظ البيان، بيبدا يحفظ لي البيانات بتاعتي بكل سهوله في البرنامج. يبقى انا اداني بيانات اهوت بكل سهوله. عدد السجلات 5، والإجمالي الكمية 10. لو لاحظنا أدي 1 2 كده 4 4 و5 9 1 يبقى 10، يبقى عندك إجمالي الكمية إيه 10. إجمالي الكمية إيه 10. والمبلغ إجمالي المبلغ بيدي لك 2005 جنيه بالنسبة للمصروفات اللي اتصرفت في خلال الفترة دي. ممكن من هنا أعمل استعلام مصروفات، واجي أقول له مثلا اختار لي من أول مثلا هنا من شهر مثلا 1/12/2022 لغاية today النهارده، واقول له بحث، بيبدأ يدي لك المصروفات اهو، ادي لك 5 واجمالي الكمية 10 والاجمالي الانصراف الموجود عندك ايه البيانات كده. طب انا قلت له مثلا من يوم 1 مثلا لغاية مثلا يوم 29/11 قلت له بحث، هيبدأ يقول لي فاتورة مية، ويبقى يقول لك ايه الاجمالي 1 والكمية 1 و200 جنيه في خلال الفترة. حبيت ابحث بخالد في خلال الفترة، يقول لك خالد ايه اللي هو صرف ده. طب لو قلت له مثلا وليد، هيقول لك ما في وليد ما عملش في الفترة ديت ايه بيانات. وهنرجع للاستعلامات دي بقى في الاخر برضه بعد ما ندخل شوية بيانات كتير عشان تظهر معاك ايه البيانات بكل سهولة. اجي اقفل، واجي اقفل هنا خلاص انا خلصت، ابدا ايه اشتغل على البيان اللي بعده، البيانات اللي بعده. هنا صرف المرتبات، صرف الايه المرتبات. أنا عندي طبعًا عدد من البيانات موجودة. أنا كان عندي في الفترة ديّة دخّلت عندي كام اسم المسؤول الأول، أقول له مثلًا عادل، وتاريخ الصرف مثلًا التاريخ، أقول له مثلًا شهر يناير. تمام، وآجي أقول له ده 1/1 ماشي، 1/1 أقول له ده 1/1 وده أخلّيه يوم 1/1 برضه عشان خاطر تاريخ بداية 1/1، وأقول له هنا مثلًا خلّينا يوم 30/1 تمام، وأقول له شهر يناير تمام، وآجي أقول له عندي محمود خالد ده وعنده كان خصم 50 جنيه أو 50 جنيه وكان واخد سلفة مني 300 جنيه، يبقى عندي إجمالي الراتب الباقي 2150. طب لو أنا اديته مكافأة 300 جنيه يبقى عندي باقي المرتب كام؟ عندي 2450 جنيه. طب تعالى ندخل الموظف التاني، انا ما عنديش الا 2 موظفين في شهر يناير، ممكن يزيدوا في شهر ايه فبراير، ادخل اسماء تانية وادخل بيانات. يبقى انا فبراير ده هيبدأ عندي ازيد من 2 موظف. اجي اقول له مثلا عندي خصم كام 40 جنيه وخد مني سلفة 350 جنيه، وعندي خد مكافأة اديته مكافأة 400 جنيه. يبقى عندي البيانات بتاعتي موجودة بنفس الاسلوب. طب دلوقتي انا عندي عدد 2 من الموظفين، ما عنديش 3 موظفين. لو انا جيت كتبت موظف تالت هنا بالغلط وحطيت له بيان وحطيت له 150 وحطيت له سلفة 400 جنيه، تمام، وعندي مكافأة 120 جنيه مثلا، وجيت ابص لقيته هنا مقرر. لا طب مقرر عندي، مقرر ازاي وانا مثلا اعمل حفظ؟ تمام، لو انا عملت حفظ خلاص، حفظ اهوت هنا دخلت شهر يناير خلاص، هو بيبدأ يقفل ويجيب لك شهر فبراير الكود اللي بعده. لا اقول له السابق عشان تبان معايا، بيبدأ يظهر لي 3 اسماء. طب انا اقول له معاينة، في المعاينة ديت بيبدأ يظهر لك اهو انا عندك 3 موظفين قبضوا. طب انا ما عنديش الا موظفين اتنين موظفين، ازاي بقوا 3؟ ازاي بقوا 3 لو انا نزلت كده قلت له ازاي بقوا 3؟ هاجي اقول له لا طب انا كده في عندي غلط،
عندي غلط يبقى أنا آجي أبُص هنا لقيت مين؟ وليد ده مكرر عندي مرتين 2 يبقى وليد ده مكرر عندي مرتين 2 نقول اللي مضبوط اللي هو ده ممكن أقول له حذف من هنا هل هيسألك خلاص حذف لي البناء خلاص أنا حذفت خلاص تمام، لو جيت أعمل معاينة تمام، هيقول لي أنا عندك 2 من البيانات أو 2 موظفين وعدد الموظفين أهوّة والإجماليات بتاعتهم زي ما هي مضبوطة أهوّة 4600 و420 جنيه مكافآت والباقي اللي هو المستحق إجمالي متبقي اللي هو إيه 5020 جنيه تمام، يبقى أنا كده إيه قبضت الإيه البيان بتاعي خلاص كده أنا كله اتقبض بكل سهولة. تمام، لو حبيت أعمل طباعة بيبدأ يعمل لك طباعة لو أنا ممكن أحفظه على الديسكتوب ماشي، ممكن أسميه 3 تمانيات أقول له إيه احفظوا لي 3 تمانيات خلاص هيحفظوا لي PDF على إيه على النموذج بتاعي من الخارج، أعمل له إغلاق تمام، هيغلق معايا النموذج تمام، وهنا استعلام المرتبات طبعًا ممكن تعمل ما بين تاريخين تمام، وآجي أقول له هنا ما بين تاريخين today وآجي أقول له بحث هيقول لي ما فيش في الفترة ديّة إن أنا عملت أي من 1/11 ل1/11 طب لو كتبت من 1/1 عملت استعلام هيقول لي يناير أهوّة تمام، عندك كود الصرف 1 عندك شهر يناير شهر يناير اللي هو محمود السيد ووليد، ممكن أبحث هنا عن طريق مين اللي صرف عادل لو أنا قُلت له محمد يقول لي محمد ما عملش أي بيانات في خلال الفترة دي، طب محمود السيد محمود خالد أو محمد خالد هيظهر معايا كده، أقول له شهر مثلًا فبراير هيقول لي ما فيش هنا فبراير لو أنا لازم أقف إيه عليه كده أقول له ما فيش فبراير، لو كتبت يناير تمام، وجيت أبحث عنه تمام، هيقول إيه يبدأ يشوف لي البيانات، أقول له اعمل لي حفظ كده خلاص أهوّة يناير خلاص شهر الصرف أنا هنا كده إيه، هنا بحث بكود الصرف لأ كود الصرف هنا قُلت له 1 وقفت هيقول لي إيه 1 موجود، طب كتبت 2 وقفت هيقول لي ما فيش حاجة موجودة هنا، طب هنا تعالَ وآجي أقول له هنا تعالَ لي شهر يناير هيقول لك يناير موجودة، طب لو قُلت له فبراير تمام، وجيت وقفت هنا كده تمام، هيقول لي إيه ما فيش بيانات في خلال شهر فبراير، لو أنا قُلت له خلاص مسحت وجيت قُلت له هنا مثلًا عادل هيقول لي البيانات أهوّة وإجمالي عدد الموظفين 2 والبيانات بتاعته بتظهر معايا بكل سهولة. خلّصنا كده؟ لأ ما خلّصناش، هنيجي على التقارير الرئيسية، استعلام الموظف، ده الاستعلامات اللي موجودة قُلنا هنشوفها، واستعلامات المصروفات، عندي استعلام مصروفات ما بين تاريخين، معاينة تقرير موظف تمام، لو موظف رقم و 2 مثلًا أقول له تعالَ هيجيب لي بيانات الموظف رقم 2 تمام، آجي أقول له طباعة الموظفين تمام، هيبدأ يحفظ لي PDF لو أنا عندي printer هيحفظها لي تمام، إن آجي أقول له طباعة المصروفات هيبدأ يطبع لي المصروفات برضه تمام، أقول له end خلاص كده، آجي أقول له طباعة المرتبات برضه نفس النظام، خلاص أنا حفظت خلاص أهوّة، أكتب له أي اسم مثلًا أي اسم كده أقول له بيان عندي كده أقول له رقم 2 مثلًا هيبدأ إيه يطبع لي المرتب بتاع رقم 2. إعدادات البرنامج هنا اللي هو تسجيل البيانات اسم المستخدم ممكن نغيّر في أسماء المستخدمين وآجي أقول له التالي تمام، وآجي أقول له هنا التالي تمام، زي ما أنت عايز وهنا السابق والسابق لو عاوز تحذف حد بتحذفه، عاوز تعمل واحد جديد بتعمل واحد جديد بكل سهولة، وبعد كده بتقول له إغلاق تمام، بيسألك هل تريد الخروج؟ هنا خروج وهنا برضه تسجيل المستخدمين برضه لو أنت عاوز تخش أنت داخل باسم المستخدم ممدوح يبقى هو اللي بيظهر معايا، لو أنا فتحت المستخدمين عاوز تعدل فيهم بتقدر تعدل بكل سهولة ما فيش مشاكل وأنت إيه شغال. طبعًا هنبدأ ندخّل بيانات وبعد كده هنرجع للتقارير، لإن التقارير لازم يكون فيها بيانات كتير عشان تفهم الإيه، الموضوع مُبسّط بكل سهولة. وهنيجي بقى إن شاء الله بعد ما دخّلنا مجموعة من البيانات، طبعًا إحنا في الإدخالات تسجيل الموظفين، سجّلنا عدد من الموظفين تمام، 6 موظفين، وممكن نفتح من هنا استعلام يبدأ يجيب لي الموظفين، ممكن أبحث باسم مسيحي أو المسلم هيجيب لي بيانات المسلمين، مسيحي هيقول لك ما عندكش مسيحيين، عندي ممكن أرمل هيجيب لي الأرامل كلّهم، عندي هييجي يقول لي المتزوج هيجيب لي المتزوجين، حبيت أبحث بال عندي المحافظة بتيجي عندي كود المركز
أو برقم تليفون. لو قُلت 010 هيبدأ يجيب لي إيه، البيانات اللي فيها 010 تمام. لو كتبت مثلًا 52 هيجيب لي البيانات تمام. حبيت أبحث بالقسم برضه بيجيب لي الأقسام تمام. وحبيت أبحث براتب الموظف مثلًا، أقول له مثلًا الراتب مثلًا 4300 أو أزيد أي حاجة فيها 4 يبقى عندك هنا 4000 و4300 وجايب لك البيانات. ممكن أبحث بكود الموظف رقم 2 هيجيب لي كود الموظف والبيانات بتاعته تمام. غير كده تمام أهوّة. وممكن نعمل معاينة تمام. لو أنا هيدّيني هنا أول ما أعمل معاينة على نموذج فاضي بيبدأ يدّيني إيه، النموذج الفاضي اللي هو ده. طب لكن أنا هنا لو حبيت أعمل طباعة تمام. هييجي مثلًا أقول له هنا في السابق أخش له لو أنا عملت طباعة هييجي يقول لك طباعة هيطبع لي النموذج فاضي. لازم أكون واقف على نموذج مليان مثلًا السابق عشان أقدر أعمل له معاينة. لمّا أعمل معاينة بيبدأ يدّيني المعاينة بتاعتي أهوّة. ممكن أطبعها وممكن أطبعها من هنا أقول له print. يعني ممكن print preview خلاص هيبدأ يعمل لي print preview خلاص أعمل له print. أقول له print خلاص أهوّة print هيبدأ بيعمل لي print بيدّيني الإيه. وهنا بيقول لك إن أنت عاوزه لو PDF هيقدر يطلعه لك PDF بكل سهولة على النموذج بتاعك تمام. أنا أقفل خلاص كده قفلت. أقدر أتحرّك من هنا تمام. يعني أنا ممكن أعمل تعديل مثلًا عندي في الكود رقم 6 ده ممكن أعمل تعديل. اللي هو محمد ده 2000 2700 جنيه أقول له 3500 جنيه تمام. وأقول له إيه تعديل خلاص. هيقول لي هل تريد تعديل البيانات؟ خلاص أعدل خلاص أهوّة في وائل عبد المنعم. وائل عبد المنعم خلاص هو هنا إيه خلاص لو عملنا refresh هيبقى خلاص أهوّة 2500 جنيه على طول خلاص هيبقى إيه البيانات بتاعتي بكل سهولة. آجي أقول له مثلًا السابق تمام. أقول له السابق أنت بالفعل على السجل الأول. أقول له التالي باقدر أتحرّك هنا يقول لي التالي تمام. أقول له التالي، أقول له التالي تمام. أنا لو عملت فتحت الاستعلام فتح استعلام زي ده تمام. أنا عندي أسماء الموظفين أهوّة والبيانات بتاعتي موجودة. أنا واقف على كود الموظف رقم كام؟ 4 اللي هو عبد الرحمن السيد. لو أنا جِبت قُلت له لأ افتح لي وائل عبد المنعم وضغطت عليه ضغطتين تمام. هيبدأ يفتح لي أهوّة وائل عبد المنعم أهوّة. حبيت أضغط على 2 كليك على كود الموظف رقم 1 بيبدأ ييجي لي على كود الموظف رقم 1 من الاستعلام ممكن تفتح إيه، أي بيان أي موظف موجود عندك بكل سهولة. لو أنا عملت إغلاق هيقول لي هنا في حالة الإغلاق هل تريد الإغلاق؟ قُلت له yes خلاص هيبدأ يغلق لي النموذج بتاعي بكل سهولة. استعلام المرتبات تمام. أنا ممكن أعمل استعلام مرتبات في خلال مثلًا من يوم 1/11 لغاية يوم 30/11 وأعمل بحث استعلام. يعني هيقول لك ما فيش في خلال الفترة ديّة مثلًا أي بيانات. ممكن أقول له إيه، خلّي لي مثلًا في من 1/11/2020 أهوّة. بيدّيني إن البيانات أهوّة عندي صرف مرتبات شهر يناير والبيانات بتاعتي. أقول له مثلًا عادل بيبدأ يقول لك عادل. وآجي أقول له علي يقول لك علي ما فيهوش هنا في البيانات. أبحث بكود رقم 1 أبدأ أعمل 2 كليك هيظهر لي 1 لو أنا كتبت 2 أو 25 وعملت كليك هيقول لك ما فيش بيانات إيه للصرف ده. أقول له شهر يناير تمام. وأعمل كليك هيبدأ يظهر عليه. لو قُلت له فبراير تمام وعملت كليك عليه كده هيبدأ إيه يظهر لك البيانات بتاعتك بكل سهولة. مسحت كده تمام. هيبدأ يديني البيانات عندي البيانات الرئيسية لكل نموذج شغال معايا. ده بالنسبة للبيانات اللي أنا هاشتغل عليها تمام. عندي هنا في التقارير عندك ممكن تطبع معاينة للشركة، معاينة لتقرير الشركة وبيقدر اللي هو اسم الشركة تمام. ممكن أقول له طباعة الموظفين هيبدأ يعمل لي طباعة تمام أو اعملها لي PDF تمام. وممكن أقول له طباعة المصروفات وممكن أقول له طباعة إيه المرتبات تمام. هيبدأ برضه يعملها لي PDF أو ممكن يعمل ويطبعها لي. هنا في الإعدادات تسجيل المسؤولين وتسجيل المستخدمين. طبعًا البرنامج مجاني لوجه الله الكريم بالكامل. كل البيانات فيه بيانات رئيسية تمام. حبيت تغيّر أنت غيّر براحتك. أنا بادّيك البرنامج وتشتغل عليه بكل أريحية. امسح البيانات براحتك، غيّر في الأسماء، غيّر في البيانات زي ما أنت محتاجه غيّره بكل سهولة. طبعًا لو مش تابعنا على القناة كل البرامج مجانية لوجه الله الكريم والبرنامج مجاني. طبعًا هتلاقي في description نسخة كاملة تقدر تاخدها ممكن تعدّل فيها زي ما أنت عايز أو ممكن تكمّل عليها أو تشتغل عليها
لوجه الله الكريم. باتمنى من ربنا يكون وفقني في شرح الكورس الكامل بالنسبة للبرنامج شؤون الموظفين، وهنبدأ في كورس جديد بناء على طلبات المتابعين. في كذا حد طلب كام برنامج، وهنبدأ نشرح واحدة واحدة وننزل البرامج واحدة واحدة بإذن الله. أتمنى من ربنا يكون وفقنا، ودعواتكم بإذن الله. شكرا لحضراتكم.